صاروا في العيد حبيبنا كل ليه مشتاق اللي بيعمل كده كده ويقول ما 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 هو خروف العيد حبيبنا كل ليه مشتاق ما ما ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ما مين اللي بيعمل كده اهلا بي ما ما ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ما مين اللي بيعمل كده اللي بيعمل كده كده ويقول ما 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 هو خروف العيد حبيبنا كل ليه مشتاق اللي بيعمل كده كده ويقول ما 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 هو خروف العيد حبيبنا كل ليه مشتاق ما ما ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده ما مين اللي بيعمل كده اهلا